رسميا يوم السبت الهلال والنصر نهائي السوبر السعودي في أبهى البهية. يا رب ما خاب من قال يا رب، وإن شاء الله بطولة هلالية. يا أخي من زمان ما أخذنا بطولة كذا، الموسم الماضي من زمان عنه 3 بطولات راحت من البطولة، نبغى نعوض هذه البطولة اللي راحت. لاعبين عالميين عندهم كل شيء عندهم، لكن دائما نظرتهم العدالة والتحكيم. 9 لاعبين وهزمك الهلال. فالحين في التلكلك في الصياح، ما في عمل في أرض الملعب، يجهزون لأعذار اللعيبة. نهائي ليس عادل. أنت في المباراة الماضية 9 لاعبين وفاز عليك الهلال. لو فريق ثاني، فريق حواري، ممكن انتصر في ذيك المباراة، ومع ذلك فشل تمام الهلال. والآن يقول لي التحكيم نبي عادل. إيش مطلوب؟ يلعب بونو فقط، ولأجل تفوز ما راح تفوز. حاولوا تدخلون النهائي تركزون في الملعب، بلاش هذا العدالة والتحكيم ما ادري ايش. انت ب9 لاعبين ما فزت علي، ما قدرت تفوز علي ب9 لاعبين، هزمتك. لكن الصياح متعودين عليه، الوعد يوم السبت. مبروك والله، سمعت انكم فايزين صح؟ ايه مبروك ما شاء الله، تواجهونا في النهائي. اسألك بالله، كيف بتحقق بطولة وانت لابس طقم كنا رز العائلة؟ انت ما تعبت نفسك عشان تطلع بطقم حلو؟ بالله بتشد حيلك في خطة علشان تطبقها وتحقق بطولة؟ ما انت محقق شيء بالحلال. جاء تصريح المدرب حقهم يقول ترى بنوصل لهم طاقة ايجابية. توصل لهم طاقة ايجابية؟ انت بتدخلهم دورة تطوير الذات. لا هو الظاهر شكله قصده كذا، انه بيجيب اللعيبة يقول ايه ايه ايه. انا عن نفسي اتوقع انه بيعطيهم السواليف حقين الطاقة ذوليك اللي يقول قل كذا علشان تطرد الطاقة السلبية. بس هو صادق، يعني هو بيدخل ينثر الطاقة الإيجابية على الفريق. تلاقيه يرسم التكتيك الهجومي عن طريق البناء من الخلف، والتكتيك الدفاعي أنا أحفز نفسي بنفسي. يا بالحلال ما بتسوي شيء، أنت ما حققت بطولة في فترة إيقافي عشان تحقق بطولة الحين من أجل السنين العجاف يا علي. أنت خين السيناريو المباراة كله يقول تكفى، خذ الكاس، خذ أنت فايز، أنت قلبين دفاع برا، خذ الكاس أنت فايز. نقول للهلال والهلاليين يوم السبت بنذكركم موقعة الحوية. يقول يا النصر كم قلتوا ولا ضرنا شيء، هاتوا الهلالي وجاكم اللي تبونه، خلطكم في ملعبكم وزود الكي، وغرز علم لأجيالنا بيذكرونه. إهلالنا ما هو مثل شربة المي، بحلوكم ناشب ولا بتهزمونه. الوعد قدام. طالع مسلي يا المعمر يقول لك نبي نهائي عادل، ويلحقه كاسترو يقول نفس الكلام، وتدخل وسائل التواصل الاجتماعي كلهم نفس الكلام، رسالة موزعة على الكل. وترى حنا معكم، حنا والله إننا نبي نهائي عادل، لأن اللقطة ذي إذا بتكرر في النهائي أجل الهلال مقبل على كوارث تحكيمية لا يعلم فيها إلا الله. ويجيك واحد يقول لك التحكيم واللوبي أزرق، لا حول ولا قوة إلا بالله. هاتوا الهلالي، هاتوا اخنا بيندقوا. لا يغنون اليوم يا هلالي صبرك صبرك، اليوم حضرنا قبرك. والله يعني لا شفت قبر يحضرك اليوم، بكره يدفن فيه. هذا الهلال هذا ايش؟ اقسم بالله هذا ايش؟ والله 140 افلم فريق كامل دافعين التعاون تقروشهم. ايش يسوي اذا نضربه؟ ما في اي حل معه. مباراتهم الجايه معنا ما احنا مطالبين باي شيء الا مفصله بس. شاهد هذا الطاقيه يحرض. لا امزح. بكذا تاهل الجار الى نهائي كاس السوبر. اخر نهائي جماعنا تعرفوا ايش صار؟ راح نشوف معركه، راح نشوف مباراه تاريخيه، راح نشوف مباراه كلها جماليه. بيقابلونا بدون بروزوفيتش يا اخوان. بروزوفيتش اللي والله العلي العظيم لو ادخل مخه ما لقيت خلايا، ما في خلايا. فريقك فايز ومبسوط وامورك تمام، تروح تنطرد ليش؟ بس شكرا والله العظيم شكرا. رئيس النصر السابق مسلي خوينا يا اخوان، يقول اتمنى ما تصير اخطاء تحكيميه في مباراتنا قدام الهلال. طيب انت هو كفايه يعني، قسما بالله ما كملوا 5 دقائق نزل تصريح زبط اموره ومزبط اعذاره من بدري، يفهم والله. كاسترو بعد المباراة طلع في المؤتمر الصحفي يصرح تصريح تحس تصريح مراهق كذا في حساب تويتر، مسمي نفسه ابو بروزو. التصريح الاول يقول ان الهلال عنده يوم راحة اكثر مننا. يقول اللي يتمناه في النهائي ان التحكيم يكون عادل. ليه يا كاسترو؟ وبرضه تكلم عن لقطة بروزوفيتش، يقول كنت احب انها ما تكون طرد، لانه بروزوفيتش ما كان قاصد انه يضرب اللاعب. لا يا شيخ، UFC WWE كرة قدم ترى، طبيعي ما كان قاصد يضرب، لكنها هجت والوحش مزع ركبته، فطبيعي انه ياخذ كرت احمر. والله الجيران طلع معهم حق، المفروض تمشي انت، ما وش التصاريح ذي؟ فشان انت اشتروا له سوني في المعسكر وشغلوه ذا، لا يسولف. هذه النسخة الجديدة من هات الهلالي. يعني والله ما اقدر اقول الا الله يرزقني صبركم على ناديكم والله.
لا وتخيل انهم يبون يقنعون ان عندهم شعبية وجمهور في البرتغال والصين واسبانيا وامريكا، والواقع ما عندهم جمهور في السعودية. بس يا جماعة الخير انا عندي سؤال، يعني احد يقنعني كرة علي الجامي كيف كرت اصفر ونفس اللقطة سفت اخذ فيها احمر؟ يعني القانون على حسب اللون ولا كيف يعني؟ لا وكله كوم، وطرد بروزوفيتش كوم ثاني. يعني والله ما لها تفسير الا انها هروب كمان بصراحة. يعني الحين بالله من بيضحك لعيبة الهلال في الملعب؟ علمني. ما عليه الكاهل موجود. وبس والله ألف مبروك للأمة الأصيفرية التأهل لنهائي السوبر لمواجهة الهلال. يذكر أن آخر مواجهة ونهائي جمع الفريقين صيحنا هذا ب9 لعيبة وبونه محور. السلام عليكم. أول شيء السلام عليكم، صلوا على النبي وكثروا الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أوكي حبايبي النصراوية أقولها لكم من هنا، حبايبي الهلالية أقولها لكم من هنا، لا للتعصب. حبايبي النصراوية صدقون لو فزتوا على الهلال أحلق هذا الشعر كله وأحلق الشنب هذا واحد. 2 لا للتعصب، والهلال معروف، ولا تضمنوا لين آخر ثانية النصر، والهلال إن شاء الله فايز ب2-1 3-1 وعارفين الشيء هذا. ومحبيني النصراوية هارد لكم من دحين أقولها لكم، هارد لكم يا عيوني، هارد لكم. الهلال رايح يفوز والبطولة هلالية والكاس هلالي. حبايبي لا للتعصب، وإن شاء الله الهلال فايز. اكسبلور تكفون المقطع، اكسبلور تكفون. النصر يضرب موعدا مع الهلال في فاينل السوبر السعودي، مباراة كبيرة بيحسمها النصر بدري جدا، بيكسب جونين، أيمن يحيى بعد اسيست الأسطورة كريستيانو، ثم الأسطورة كريستيانو بنفسه بيجيب الهدف الثاني عشان ينهي الأمور تماما، والنصر يصعد للفاينل. مباراة كبيرة زي ما بقول لكم، النصر قدر يخلق فيها فرص، قدر يعمل فيها مباراة جيدة، لسه بداية موسم، لسه فيه ليلة كبيرة، ولكن النصر بيصعد للفاينل أمام الهلال. النصر والهلال الموسم الماضي الامور ما كانتش احسن حاجه بالنسبه للنصر. النصر يمكن بدا الموسم وكسب منه الهلال البطوله العربيه، ثم بعد ذلك عينك ما تشوف الا النور، الهلال اكتسح النصر طوال الموسم. هل يتكرر الموسم الماضي كبدايه ويكسب النصر المباراه؟ خلينا نشوف اللي هيحصل ايه في المباراه. حاجه غريبه حصلت في اخر المباراه، بروزوفيتش بياخد كارت احمر، مباراه خلصانه، مباراه مش مستاهله، انت كسبان في البلاس 90 والدنيا خلصانه، بيمد رجله بيخبط لعيب التعاون وبياخد كارت احمر. حاجه غريبه، وجمهور النصر متضايق جدا. ناس قال لك في لعيبه تانية عملت حاجات زيها وما اتطردتش، يعني ما خدوش كارت احمر، لكن بروزوفيتش انا شايف ان الكوره ما كانتش مستاهله ان انت تضغط، ما كانش رايح يجيب جون يعني انك تضغط بالشكل ده، ولكن الحكم بيدي كارت احمر وبيخسر النصر لعيب مهم جدا جدا زي بروزوفيتش في الفاينل. تفتكروا في الكاس كان خسروا برضو لابورت، النهارده بيخسروا بروزوفيتش، حاجه صعبه شويه، ولكن خلينا نتفرج على مباراه ممتعه في الفاينل باذن الله بين الكبيرين النصر والهلال.